وبركاته. اليوم معكم هاشم من قناة هاز جيم. اليوم راح نبلش جيم أسطوري بفري فاير. يلا نبدأ ويلا. السيارة ده هو أنا راح أنزل على أي مكان، مهم يعني أنزل على مكان محدد، ننزل أي شيء وننزل. خلاص ننزل هون. بسم الله. طبعا قبل ما ننزل لا تنسى اللايك والاشتراك، قرب نوصل على 200 مشترك. بسم الله، يلا يلا يلا. يا رب نفوز بهذا الجيم. بس يعني أول فيديو لي، ويعني وأنا فاتح المايك وعم بحكي، يعني هذا أول مرة، أول مرة بفتح أنا بحكي بالقناة كاملة. فيا رب يعني عشان هاي مناسبة نفوز اليوم بالجيم، لازم يعني يكون الحظ رائع حلو. يلا بينا. Double kill. الله، لحد الآن احنا معنا كم كيل؟ كلين. نروح ندور على أي ضحية. بدنا على الأقل يعني نجمع على الأقل 10 كيلات. يلا نروح على منطقة، نروح عند بسم الله. وين هالزيت؟ وظيفة. أنا بس بدي السلاح هيك مع رشاش. وينه؟ استنى هيك. يلا اطلع. وينه؟ استنى هسه نكشفه. شو هسه متخبي؟ نحاول نكشفه. استنى نشوف. خلاص لا خلاص. يلا وينه هالزفت؟ وين راح؟ Triple kill. جبته أخيرا. يلا نروح على مكان تاني. استنى نشوف ايش نقدر. وين نروح؟ نروح عند صوت الملاكمة. لا لا، ايش فيه؟ اطلع. لا خد يا نوب، اطلع تخبي. اطلع. ايش ماله هاد؟ يلا يا زلمة اطلع. ايش اعمل يعني؟ خلاص بقول لك لا، بدناش نتركه. خلينا نقتله اول. استنى دعم حالي اني رحت. وين يا زلمة؟ هو هون ممكن راح. خلاص نحاول
قبل ما نروح نفوت هذا هو ذاك. أنا أضيع وين هي. يلا ياي زلمة. اوصل. في ناس ليش مش حدا. تصير شوي بدي أغير هيك سلاحي. تمشاش بس. سنايبر. هذا سنايبر. سنايبر تبعين. لا ها بي واو راح. تعبي وينه؟ وين راح؟ وين الخويف؟ كيف اختفى؟ شو السكن هون؟ ايوه Quadra kill. يا الله خسرت للأسف يعني طلعت جاية Rampage. حلوة كثير. يعني فكرنا فتنا جيم جديد خلص. بس أو لا ما فتنا أو هنا بتكون خلصت حلقتنا لليوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا بدكم أنزل كمان مرة فري فاير وأجيب معي يوتيوبر يحكوا له بالتعليقات. ما تنسوا اللايك والاشتراك.